السيف من يعطش تعذر الخوة، يمشي وخلف ظهره يعوف غماده، وبالكون مو ياهل يجي وجر سيفه، السيف ما يلوق الا بيد القادة. السيف من يعطش تعذر الخوة، يمشي وخلف ظهره يعوف غماده، وبالكون مو ياهل يجي وجر سيفه، السيف ما يلوق الا بيد القادة. الحرة من تنظام تنخل بيهم، طبع الكواسر لو لفوا هداده، واليمن لا لسعود ود الطارش، وانا الملوك اللي تلب مراده. صنعاء بيها يصول جيش الحوثي، اترك شرع الله وعليه تمادى. جاوبها سلمان ابشري وعد عينك، العرض غالي وهالرقب سداده. ماني ابو محمد اذا ما جيبك، ويحرم يا راس تنام فوق وساده. ولما وصل للصوت خلفة زايد، قرر الخليفة يعيد ماضي اجداده. هبت رجاله وبالطليعه محمد، اللي يرهب اهل الردة قد حزناده. يا عيال زايد هات خبري بيكم، تردون حق الضاع حق بلاده. اقسم بالله، اقسم بالله، والله الشاهد علي اقوله، والله الشاهد علي اقوله، ان اخلص دايم لبلادي، ان اخلص دايم لبلادي. اماراتي ورئيس الدولة، اماراتي ورئيس. وللدوحة من سارة تضعون الهادي، خلفة حمد نار سعاد بفاده. من صغر سنة وللشدايد هاوي، شايل طبع اخيل اسد طرواده. يساندهم من ارض الشرق عبد الله، الهبة الاردن معاه من نادى. نسل الهواشم رفع راية جده، خلى النبي يشوف فعل احفاده. عفيا ابو حسين ومنكم تعلمنا، وقت المحاني بان فعل السادة. قبل المغيب السيسي هد اسطوله، بالبحر الاحمر ثار صوت اعتاده. ما مات عبد الناصر وحق الله، نفس الشهامه اللي عنده عند ولاده. هاي العرب بلغ الاجاهم عايل، خله يقف عنا العروبة حقاده. صوب اليمن درع الجزيرة مسيره، وما يرجع الا وبيده اللي راده. رجال غير الموت ابد ما تهوى، وقطف الرؤوس العفنه لهم عادة. رجال غير الموت ابد ما تهوى، وقطف الرؤوس العفنه لهم عادة.